يسالوني يقولوا لي ليش تحبها؟ باوع، انا كانت عندي شغله وكانت عندي لعبه مال طوبة. شوف هاي الجنطه تحتوي على شنو؟ جنطه، تمام؟ تفضل. شوفوا، قول بسم الله. حاطته بالكيس، بس تخيلوا الاهتمام بادق التفاصيل. تكرمون جواريب. زين، شورت مال لعب و تيشيرت مال لعب وتيشيرت مال تمرين. تمام، انتهت القضية؟ لا ما انتهت. شوفوا عندي اصابة بركبتي، حطت لي هاي وركسونة وبانت على مود شعري. يعني ما ناسي اي شغله انا محتاجها. هسه عرفتوا انا ليش احبها؟ لان تهتم بكل شيء بيه. والله يحفظها الي ويوفقها، وانا متاكد 1,000,000,000% هي ما متوقعه انا راح اصور هذا ال story وراح اشكرها. الله يحفظك لي حبيبتي.